تاخد مصروف كام من باباك؟ ما باخدش خالص؟ خالص. احنا برضو فعلا شايفينك على اول الشهر بتاخد والله مصروف. العظيم ما حصل الكلام ده من رابعه ابتدائي. طب قبل رابعه ابتدائي؟ لا انا هقول لك انا خدت كام من ابويا. تالتة اعدادي عشان كنت قاعد من الشغل ما بشتغلش. معلش انا ممكن اسالك سؤال؟ هو انت من رابعه ابتدائي بتشتغل مدرس تاريخ؟ لا مش مدرس تاريخ، من رابعه ابتدائي كنت شغال حاجات كتير. والله العظيم فاكر اول شغل ليا كنت طب شغال ماشي. مكواجي يعني بطلع الهدوم للناس. طب ثواني، يعني انت اللي بتشتغل ما بتاخدش مصروف من بابا؟ اه انت بقى بتدي لبابا مصروف كام؟ ما بديش لابويا فلوس. اخس. عشان لا هو ما بديش هو ساعات تشتغل. بيديني فلوس بقى لما انا ببقى مزنوق قوي بقى. زي كام؟ يعني والله بتاكل بكام كل يوم؟ 100 جنيه 100 جنيه كل يوم؟ اه مين في رنا؟ الشركه عندنا. طب سؤال بس، هو انت بتاكل ب 100 جنيه كل يوم ليه؟ انت بتاخد كام اصلا؟